السلام عليكم. كل سنة وانتم طيبين بمناسبة عاشوراء. ولو لسه ما عملتوش حلو العاشوراء، يلا مع بعض اقول لكم على اسهل طريقة تحضروا بيها العاشوراء. بس قبل ما نبدأ الفيديو، لايك ومتابعة لو اول مرة تدخلوا القناة، ونسمي الله ونبدأ على طول بالمكونات وبالطريقة. اول حاجة معايا كوباية من القمح، بنقيها كويس جدا وبغسلها اكتر من مرة لحد ما المية تبقى شفافة بالشكل ده. بسيبها منقوعة ليلة كاملة، وتاني يوم بمسك حبات القمح بلاقيها بتتكسر معايا بكل سهولة. الخطوة دي ضرورية، بتساعد ان القمح يتسلق معانا في وقت اقل. رتل من الحليب، معلقتين كبار من النشا، ومعلقة كبيرة من ماء الورد، ولو مش متاحة تستبدل بالفانيليا. سكر، والسكر هنا تقدروا تقللوا او تزودوا على مقدار حبكم للسكر. حلة على النار فيها مية بتغلي، نزلت بالقمح واول ما بدأ يغلي غطيت الحلة وسيبته كده من ساعة لساعة ونص. كان استوى معايا وكان بالشكل ده. هتعرفوه ازاي؟ امسكوا حبات القمح كده هتلاقوها تتهرس معاكم بكل سهولة، وهتلاقوا كمان شكلها فتح من النص كده وبقى شكلها ابيض. كمية القمح دي هقسمها على جزئين. الجزء الاول هسيبه في الحلة، والجزء التاني هضيفه في الخلاط مع نص كمية الحليب. هضربه في الخلاط لحد ما يوصل معانا للقوام اللي في الفيديو ده. بعد كده هضيفه للجزء الاولاني اللي هو القمح المسلوق اللي سيبناه في الحلة. هقلبهم كويس، وهجهز بقى معاكم خليط النشا مع الحليب. الحليب المتبقي معانا هضيف له معلقتين الكبار النشا، وهضيف عليهم 5 معالق كبار هرمية من السكر. والسكر ده مناسب كده بالنسبة لي، احنا بنحبه مظبوط. طبعا لو بتحبوا السكر زيادة تقدروا تضاعفوا الكمية، ولو بتحبوا السكر أقل تقدروا تقللوا الكمية على حسب مقدار حبكم للسكر. معلقة من ماء الورد، نقلب كويس كل المكونات، وبعدين نصبها على العاشورة. أول ما تبدأ معانا تغلي وتاخد القوام اللي هتشوفوه في الفيديو ده، نبدأ نطفي النار ونضيف لها معلقة كبيرة من القشطة. والقشطة دي اللي هي وش اللبن، بتديلها طبعا طعم حلو جدا وغني جدا. وانا هنا ضفتها لاني مستعملة الحليب المعلب. طبعا يفضل انكم تستعملوا الحليب اللي هو بتاع اللبان، لان بيكون نسبة الدسم فيه اعلى، وكمان بيبقى بخيره، وبيدي طعم حلو جدا للعاشورة والمهلبية والحاجات اللي زي دي. هبدأ بقى أصب العاشورة في الأطباق واسيبها كده لحد ما حرارتها تهدى على الرخامة، وبعدين أبدأ أزينها بقى بأي حاجة عندي. طبعا أنا عندي هنا شوية جوز الهند وشوية فول سوداني. هزين كده بقى تزيين بسيط، وبعدين هسيبها كده لحد ما تبرد، وهدخلها التلاجة. قوامها هيتقل أكتر، وهيبقى طعمها كمان حلو جدا. لو وصلت معايا لحد هنا بفكرك باللايك، وبفكرك بالمتابعة لو لسه ما عملتيش متابعة. بعد مرور ساعتين طلعيها بقى واستمتعي بأحلى طبق عاشوراء. كده وصلنا لنهاية الفيديو. بتمنى الفيديو يكون نال إعجابكم. دمتم سالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.